بعد ما طاحت بيا المركبة الفضائية ديالي في ديك البلاصة اللي هي من المفترض تكون كوكب اورانوس. هزيت ال casque ديالي لبستو باش نمشي نشوف شنو واقع على برا. لقيت بزاف ديال الاعطاب التقنية اللي من الممكن تعالج، اللي بالنسبة ليا كان اعطاب شوية بسيطة اللي نقدر نحلها، ماشي مشكل، هادشي يقدر يتقاد. واحد شوية تفكرت الماكلة، مشيت قديت المسائل ديالي في الثلاجة، كانت باقا خدامه ما فيها حتى شي مشكل وباقي عندي stock. قديت كلشي وقررت نمشي نخرج باش نشوف اش واقع برا. الدنيا برا كتخلع، البروديه والمركبه ديالي محطمه. مشيت ن vérifier واش داكشي كلشي هو هذاك. محرك الدفع الكهربائي خاسر، ولكن محرك الدفع الكهربائي الاحتياطي باقي خدام، عطاني شوية الامل. صافي مشيت دخلت، وهنا طاحوا في بالي بزاف الحوايج. الا كنت في كوكب اورانوس علاش ما عنديش مشكل في الجاذبية وكنحس براسي بحال الا في الارض، وحتى التنفس كنقدر انني نتنفس عادي. خاصني ضروري نشوف انظمة الملاحة واش خدامه مزيان. لقيت أنظمة الملاحة خدامة، واش يعقل أنني نكون طحت في المحيط المتجمد الشمالي لكوكب الأرض؟